بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. افتتاح قنصلية فرنسية في الصحراء المغربية تيحمل واحد الرمزية قوية، مجموعة ديال الجوانب تتجلى أساسا في اعتراف دبلوماسي مباشر بمغربية الصحراء، دعم واضح للموقف المغربي، إضافة إلى تعزيز العلاقات المغربية، ورسالة رمزية للمجتمع الدولي بشأن قضية ديال الصحراء الغربية. من أبرز الأمور ولا من أبرز الرموز اللي يمكننا نستنتجوها من هذا الحدث هو الاعتراف الدبلوماسي مباشر بمغربية الصحراء. افتتاح ديال القنصلية تيرمز الموقف فرنسا الواضح حيال القضية ديال الصحراء المغربية، هو اعتراف فعلي بالسيادة المغربية على الأرض ديالو، تيمثل خطوة إضافية في سياق الاعتراف الدولي بموقف المغربي، تيعزز الشرعية ديال المغرب على الصعيد الدبلوماسي في ملف ديال الصحراء، تيساهم في إضعاف الأطروحة الانفصالية ولا أي أمور اللي هو مناوئ للموقف المغربي، يكون انفصالي مباشر أو لا غير مباشر. مسألة واحدة أخرى هو فاش تنهضروا على إشارة التأثير ولا رمزية ديال التأثير الدولي الإقليمي، لأن خطوة افتتاح قنصلية فرنسية هو إشارة الدول الأوروبية بأن فرنسا كقوة كبيرة، كقوة مؤثرة داخل الاتحاد الأوروبي، تتبنى موقف داعم للمغرب. هذا تشجع كخطوة دول واحدة أخرى باش تتابع نفس النهج الفرنسي. أيضا رسالة واضحة لجميع أطراف النزاع، لأي واحد تيدخل راسو في هذا الأمر ديال الصحراء المغربية، أن المغرب تيحظى بتأييد قوي ودعم من فرنسا كطرف أساسي في استقرار المنطقة. أيضا كاينة رمزية اقتصادية وجيو استراتيجية، بحالاش أن هذه الخطوة تترمز رغبة فرنسا في الاستفادة أولا من التنمية الاقتصادية في الصحراء الغربية، اللي هي غربية جغرافية مغربية من ناحية السيادة، تتمثل الأقاليم الجنوبية للمغرب كبوابة استراتيجية نحو إفريقيا، نحو جنوب الصحراء. كذلك هذا الموقف الفرنسي تأكد على أن الصحراء المغربية تعتبر منطقة استثمارية، تتيح فرص كبيرة للشركات الفرنسية باش تستقر في المنطقة ويخدموا الاقتصاد لا المغربي لا الفرنسي لا حتى سواء. دائما راه ماشي عيب الاستثمارات الخارجية، سواء كانوا فرنسية أمريكية كيما بغا يكون، المهم وهو نستافدوا، علاقات رابح رابح. الاستثمار الأجنبي راه مهم جدا في التعدد الاقتصادي والتنوع. حنا دائما تنقولوا ضد فرنسا باش تكون تستنزف ولا تعتبرنا كضيعه خلفيه، ولكن منين تكون علاقات رابح رابح راه ما كاين حتى اشكاليه. ايضا تنهضروا على الرمزيه اضفاء الشرعيه على مشاريع المغرب التنمويه، خطوه تتعزز الشرعيه ديال المغرب من الناحيه التنمويه، دليل على ان المغرب مستقر، رمز تضفي الشرعيه الدوليه على ان المغرب دار جهود كبيره ديال التنميه في الاقاليم الصحراويه. هذا على مستوى الرمزيه. وعاد تنهضروا على بالاضافه الى الرمزيه الاقتصاديه والجيوستراتيجيه، كاين على مستوى تنهضروا دعم الشراكات الاستراتيجيه ما بين المغرب وفرنسا، حتى هذا واحد من الدلائل اللي ممكن نستخلصوها كخلاصه ولا ك نهايه. يمكننا نقولوا رمزيه افتتاح قنصليه فرنسيه في الصحراء المغربيه تتكمن في اعتراف دبلوماسي بمغربيه الصحراء، دعم علاقات استراتيجيه، رساله للمجتمع الدولي، رساله قويه تعزز الموقف المغربي، اضافه الى الاهميه ديال الصحراء كمحور التنميه والتعاون في المنطقه. هذه الرمزيه ديال فرنسا ناهيك على انها كانت مستعمر مهم في المنطقه ديال شمال افريقيا، تتحمل مجموعه الوثائق اللي غادي نحتاجوها وارشيف اللي هو مهم. تحيه لكم، شكرا للمتابعه، السلام عليكم.